الغزو الروسي لأوكرانيا لن يقف عند حدود الدولتين، ليس فقط لأن أمريكا والغرب كله طرف فاعل وأصيل في حرب ربما تتطور لحرب عالمية ثالثة نووية بحسب آخر تحذيرات وزير الخارجية الروسي سيرجي لافاروف، بل هناك سبب بات الآن حقيقة ستجعل هذه الحرب فعلا عابرة للحدود. بعد أن لاقت دعوة الرئيس الأوكراني فلوديمير زيلينسكي للأجانب الانضمام إلى القتال بجوار بلاده تأييدا أوروبيا واسعا، حيث ركز رئيس أوكرانيا بدعوته على أنه سيتم تشكيل وحدة منفصلة من الأجانب يطلق عليها اللواء الدولي للدفاع عن أراضي أوكرانيا وحماية الأمن العالمي. ورغم أن زيلينسكي اعتبر أن الأوكرانيين شجعان بما يكفي لمواجهة روسيا بمفردهم، لكنه لوح بدعوته إلى أن الفيلق الدولي لن يحارب فقط مجرد غزو روسي لأوكرانيا، بل سيخوض بداية حرب ضد أوروبا. ما استحضر للأذهان ما حدث في سوريا وأفغانستان وليبيا، خاصة وأن الفيلق الدولي في الجيش الأوكراني بات أمرا واقعا، مع إعلان وزير الخارجية الأوكراني ديميترو كوليبا أن أكثر من 1000 مقاتل أجنبي قدموا طلبات للقتال في أوكرانيا ضد روسيا بعد تسهيل وصولهم لأوكرانيا ودخولها من دون تأشيرة. فالمطلوب ممن يرى بنفسه المؤهلات لحمل السلاح وحرب روسيا التوجه إلى سفارة أوكرانيا في بلده، وبعدها سيركب بطائرة تقله فورا إلى الجبهات بين أوكرانيا وروسيا. بوابة جيش أوروبا. دعوات الالتحاق بالفيلق الدولي الأوكراني لم تقتصر على رئيس أوكرانيا، بل تعدتها لكل المسؤولين الأوكرانيين الذين يخاطبون الرأي العام الأوروبي بالقول إن روسيا لا تستهدف فقط أوكرانيا، بل إن نجحت في هزيمتها سيشمل الخطر أوروبا كلها، الأمر الذي عززه مسؤولون أوروبيون أيضا، على رأسهم وزيرة الخارجية البريطانية ليز تراس، التي أعلنت دعم البريطانيين ممن يرغبون في الذهاب إلى أوكرانيا للانضمام إلى قوة دولية للقتال في معركة من أجل الديمقراطية. رئيسة وزراء الدنمارك ميتي فريدريكسن أكدت أيضا أن بلادها ستجيز للمتطوعين الانضمام إلى اللواء الدولي للدفاع عن أوكرانيا بوجه الغزو الروسي، قبل أن يتقاطر الدعم الأوروبي لهذا الفيلق الدولي، لكن عبر السماح للمتطوعين بالالتحاق بالجيش الأوكراني من دون التورط الرسمي بإرسال قوة عسكرية من جيوش أوروبا لتدعم أوكرانيا بحربها ضد روسيا، ما قد يعتبر بوابة لدول أوروبا لإرسال جيوشها لمحاربة روسيا في أوكرانيا من غير التورط صراحة بحرب قد تستدعي ردا غاضبا من رئيس روسيا فلاديمير بوتين الذي يلوح بحرب نووية حال تجرأ الغرب على محاربة موسكو إلى جانب كييف. فيلق دولي أم مرتزقة؟ منذ وقع زيلينسكي مرسوما يتيح للمتطوعين الأجانب دخول بلاده لقتال روسيا، تتحدث التقارير عن وصول أكثر من 1000 مقاتل في مطلع شهر مارس، وهو اليوم الأول من بدء تطبيق المرسوم، إذ إنه وفقا لتقارير بريطانية سافر 60 متطوعا من بريطانيا إلى أوكرانيا قبل أن ينضموا إلى وحدة العصبة الوطنية الجورجية المسلحة. وبحسب وسائل إعلام سويدية تطوع 400 سويدي في فيلق أسسته أوكرانيا ناطق باللغة الإنجليزية لجمع المتطوعين الأجانب، كما تشير تقارير إلى أن متطوعين وصلوا من دول أخرى بعضها غير أوروبي، لتبدأ مخاوف من تكريس فكرة المرتزقة المجرمة بموجب اتفاقية جنيف وإحداث فوضى حمل السلاح في أوكرانيا، خاصة وأن سقوط أسلحة خطيرة مثل صواريخ ستينجر المضادة للطائرات في أيدي مقاتلين مرتزقة غير نظاميين يهدد أوروبا بالكامل، مع إمكانية انتقال الأسلحة خارج أوكرانيا واستخدامها في وقت لاحق بعمليات إرهابية لاستهداف طائرات مدنية. كما أن التشكيك في الدوافع بات من مثار جدل في القضية، مع وجود معلومات تشير إلى أن كثيرا من المقاتلين الأجانب القادمين إلى أوكرانيا في الغالب ليست لديهم دوافع نبيلة أو وطنية للحرب، بل يذهبون للقتال بحثا عن المال، ما قد يحولهم لمجرمي حرب.
كما أن تجربة العالم وخاصة أوروبا مع المقاتلين المرتزقة العائدين من جبهات القتال في سوريا وليبيا وأفغانستان والعراق تشير إلى أن عودة محارب الفيلق الدولي من أوكرانيا بعد انتهاء الحرب سيكون وبالاً على الدول التي خرجوا منها خاصة في أوروبا، إذ إنه بحسب محللين وتقارير إعلامية يتشابه موقف المقاتلين الأجانب في أوكرانيا مع نموذج المقاتلين الذين باركت حكوماتهم العربية ذهابهم لحرب أفغانستان ضد روسيا في ثمانينيات القرن الماضي، وحين عادوا شكلوا خطراً إرهابياً كبيراً على شعوبهم المرتزقة في روسيا. وعلى الجانب الآخر لا يبدو الحال أفضل، ورغم قوة الجيش الروسي وتفوقه الكبير على نظيره الأوكراني، إلا أن موسكو فتحت الباب أيضا لمن يريد القتال لجانبها، وإن كان بطرق أكثر تنظيما مما يحدث في أوكرانيا. فالجانب الروسي يحشد أيضا الأجانب للقتال معه، بداية من مقاتل الجيش الشيشاني أو البيلاروسي وصولا إلى لواء فاطميون الذي شكلته إيران في الأفغان للقتال في سوريا، إضافة إلى مقاتلين من حزب الله اللبناني ومن حزب الله العراقي ولواء أبو الفضل العباسي من سوريا. وأنت برأيك هل حقا بدأت أوكرانيا وروسيا بصنع شياطين جديدة ستعود لتشكل خطرا كبيرا فور انتهاء الحرب الأوكرانية الروسية، أم أن من حق كل دولة خاصة أوكرانيا الطرف الأضعف بالحرب استخدام مقاتلين لنصرتها ضد الغزو الروسي للبلاد؟